طبعا بعض الناس يا إخوة عندما يسمع هذه المسألة ما يفهم، يقول يزوجون الصغيرة. الزواج هنا لا يعني الدخول، وإنما يعني العقد، ولا يدخل بها حتى تبلغ وتصبح قادرة على الزواج. أقول حتى هذه على الصحيح من أقوال أهل العلم يشترط رضاها عند البلوغ. فلو أنها عندما بلغت قالوا لها تهيئي، خير، قالوا سندخل زوجك عليك، قالت أنا ما تزوجت، قالوا إلا أبوك وأنت عمرك 4 سنين زوجك وكذا. قالت من؟ قالوا فلان. قالت لا ما أريده، لا ما أرضى به. فإن الصحيح من أقوال أهل العلم كما سيأتينا في كتاب النكاح إن أمد الله بأعمارنا أنه لا بد من رضاها، وأنها إذا لم ترضى يفسخ العقد.